بونجور بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين. هاد الصباح غادي نخرجوا، غادي نمشيو لأصيلة، ندوزو النهار ورانا وراجلي ونمشيو نبحروا. هانتوما معايا ونرجعوا ان شاء الله. بلال ماشي أصيلة. احنا يا البنات وصلنا لأصيلة، الجو مزيون. وها بلال ديالي انتوما معانا. كاينه ما تصورت الملك والشجره غدا وعدو كاينه العطله. هانتوما البنات، ها فين تمثل سر المرجان. هنايا مثلو سر المرجان، هنايا مثلو سر المرجان. بحر خاوي واحد شويه، حق الجو مزيون. الربيع والحق الجو مزيون. زعما ماشي نعوم زعما برك يعرف يعوم. انا لا وقف فين. شوفوا البنات لا كيفاش عامله بالربيع، كحله بالربيع. هادشي كيدوز لك حدا رجلك بحال اللي كيدوزو لك الحوت حدا رجلك. بلال بحال كيدوز الحوت قبل رجلك.
البنات والله العظيم الا زعما ما تقدرش تدخل تعوم اكيد دوزو لي مع رجلي ديك الربيع لطيف كيقولي عقلي هي شي حاجه دازالي في رجلي. شو بلا فيه وصل شوفوا البنات ولا كيبان لكم ديك الحوت ستيتو شو نعرف واش كيبان ولا لا راه هو في وسط الماء كرقيق. احنا البنات دابا سالينا باش نمشيو فحالنا. مشيت عملت الحنينه وضربنا دويره هنايا في أصيلة هانتوما، ودابا غادي نمشيو فحالنا بحرنا وسالينا. دغيا أصيلة ما عندك فيها ما تشوف صغيره.
البنات والسلام عليكم. هذا هو الاخر ديال الفيديو. المهم البنات ما تنساوش تخليوا لي لايك وتعملوا الكومنتير، واللي باقي ما تابونا في لاشين ديالي تابونا عندي، ونقول لكم نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.